دخل وسط الروض. ربي حافظو. ما عمرو خسر شي معركة وما ماتش بالشهادة، طلبها وما ماتش بها. سبحان الله، هادشي ديال الله سبحانه وتعالى، هادشي ديال الله. وعثمان خلاص وعمر معروف باش طلع كاع الجبل وقال اثبت عليك شهيدين وصديق ابو بكر الصديق. كان عثمان وعمر والنبي صلى الله عليه وسلم ابو بكر الصديق، قالوا عليك شهيدين وصديق. بدا كيتحرك الجبل احد، كانوا طالعين سبحان الله الجبل ونطقوا مع الجبال الشجر والدب شدوه بانه نبي. وجيت على الشجرة اللي كان كيخطر بدا كيحن بدا كيبكي. من عدلوا له المسجد وداروا له فين يخطر، المسجد بدا كيبكي حتى مشى عند النبي عنقه وهو كيبكي. سبحان الله. كنفكر هادشي انا صاحبي القلب ديالي كيذوب، ما نزكيش نفسي ولا نقول لك حنا. انا قلت لك لو كنت كتعرف راه كتخاف. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ راه غتخاف غتخاف وغتبغي دير شي حاجة ولكن حتى كتكبر، حتى كتكبر راه بحال انت عندك واحد التجربة تعيشها باش ترجع مقتنع. صافي نطلبوا الله غير شي توبه وشي شي خاتمه. حنا ما مزكينش نفسنا دابا، ما عرفنا شنو كاين. من هاد القصص ديال الرجال حول الرسول كاين واحد الكتاب تقراه مزيان الوالدين ذكر فذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. انا قلت لك ما بقاش يتلاعب هذيك السياسة والراس. لا حتى انا عطيته 50 درهم قال 40 درهم قصير وشري ورا واحد قدام الناس. قال لي علاه؟ قلت له يسحبني انا طرونجي ولا انا اصلا من الداخل، ولكن انا قديم انا 90، انا ولد سنة ولكن قديم التسعينات. جيت انا ملي الصناعة التقليدية كندير، جيت كريت الدراري اللي جاو معايا حرب وشي مات شي مشى شي. انا الصناعة التقليدية نفعتني، درت المستقر، درت السكينة ديالي كلشي من اليد ومن الله سبحانه وتعالى. فهمتي؟ درت واحد المهم ما كنتسرعوش، كنوزنو الكلام ديالنا، نوزنو الكلام وما تسرعش. ايوا واخا يخطا شي اخر ما خصكش تسرع.